سلام طعنا هولي كوران تخططلتي تي بي اس تلفزيون انقع المبل قدام عامت مجمار فنو تي بي اس تلفزيون نوصحكم زي ورقاو لينسيو لما انتي او ورقاو لينسنا همت للتلمدا حدا فيلم العلنا لا رانا كنصنحنا اشكع موداتا مدلاونا مسانا كتصنحوا يقدمكم انا ملاكويا قدمي حدا ميتي عسرات شعنتي عامتات او 1888 نيرو ابز علت ازيا ابلكاتيت اسرائيل سلسته اياتاتنا التي ورارت طاليان او خينات عدوا احفيرهم لملسوو دحرت خيناتتي اثيوبيا مس طاليان نص هاجر مخانا كتفرارم خيلايا افتغزسو ابلتفلاليا كفالات افريكا لنورا ابعداو مغزاتي يغزا لنورا هاجرات حبو لكحزا ويم دغنا قنات لكحدر لغبره كستت يونيرو از خينات عدوا لتي دحر خالاي خينات عالم او افريكا لتسفحفح ويم لتغواهره صرب عدوا مغزات لغبر قالسي بطعم وسان الخونه نطب يونيرو او افريكا لنبرو لتصرب عداو مغزات لقالسو لنورو بزوحات تقالستي لتقالستات لمرحو نورو بزوحات مرحتي لزخينات زي حبو اسنيقنا يلوم تناغيرم نيرم يوم هم خرعات صلمت هزبتات ويم دغنا حبو غيرم سنيقم كابل تلعلو او افريكا كابل ترايو صرب عداو مغزات كابل تقالسو سبات دغنا كافتم عبيت لبهالو منالبات لك كلهم اتلعابي لبهاللو بدرجه عالم خونه بدرجه افريكا قصر حاده تفلات لخونه نيلسون مانديلا حديو دو افريكاوي نيلسون مانديلا صار ابارتايد لبهال سرعاتيو تقاليسو صارتي سبات بزرعهم ويم دغنا بحبر قروتهم لخفافل سرعاتيو تقاليسو نيلسون مانديلا ابزي او دو افريكا ابل غورو قالسو لكبابي 17 عامتات ابيت ماسترت كصنح تجديدو نيرويو دحريو اب 19 هم قصاصرا اوروباويان كابيت ماسترت مستفتحه نيلسون مانديلا افت هاجر ابل تخايده مرصات توداديرو اتفلامي صليم دو افريكاوي مرحي خوينو بريزيدنت خوينو تشيمو نيرويو لكبابي 5 عامتات هم بريزيدنت خوينو مسغلغل እንደገና دحريو لافت بريزيدنت هو وددر ايتملسي دو افريكاويان لنيلسون مانديلا بتلختلو لنبره مرهوتات مخنيات غيروم مس هنداوي مهتما غاندي مس امريكاوي مارتن لوثر كينج كاو حليفهم من دغنا مس يسوع كريستوس لوعلو يمساسلو ناسلام سبيو لاولو مساتهم يمساسلو كاز حليفهم من دغنا مادي بالاولو لي يصوعو ابو هاجرنا ويم هاجرنا طفطفو لهبنا همبال نيلسون مانديلا 1994 لولق هيوتو لترخلا لونج ووك تو فريدم تبل مصحف حتما لذا مصحف زيا مسرتو غيرون دغنا انجليزاوي دايركتور جاستين تشادويك او 2013 لتلقات مانديلا لونج ووك تو فريدم اتبل انجليزاوي ادريس البا هم نيلسون مانديلا هونو لواسلا فيلم سرحه للو معنتي بزعازا فيلم زيا تاريخ على رأنا خير السرارح على رأنا كنصنحنا شكا موداتا مدلونا مسنا صنحو للو معنتي اذا 2013 لتلاقات بجاستين تشادويك دايركتور لتجبرت مانديلا لونج ووك تو فريدم تبل فيلمنا كنري بزعازا فيلم زيا تاريخ هذا حسيسنا نملس عصر شاندر واي خلتي هم قصاصرا اوروباويان ات ابو مانديلا ابغزا سيسلو مسحنتي ايفلين ميس تبهال ابال اي ان سي زخونت نرسيل لالمو اب حصر غزي مرعو اب نحاس 10 شاندر واي سل اتي اودو افريكا فلامي تصليم بريزيدنت لنبر نيلسون مانديلا اودو افريكا صار سرعه ابارتايد تصاريسو صارت سبات بسنكي عاليتهم ويم دغنا بزرعهم وي بحبر قربتهم لخفافل لنبره سرعاتيو تقاليسو نيلسون مانديلا كاو نغساو بيتسب لترخبه انتخون قداماي ديغريو مسغنيه قاصيلو نحقي تمرتي ككتاتل جميرو نيرويو اب جوهانسبرغ دغنا اب 10 اخوينو لا سرح لها ليو لا بوليتيكا عالم كات خيلوم باي قدميو لاونا بوليتيكا منقسقاسات تساتفو اينبروي مانديلا ولا كو افت بوليتيكا منقسقاس برتوعنا خون انت مصا نغير جن عبلع لحدارو مسخالو تنست مخادو افغزو مستابعل تغزو وطرتات كفطرلو يجمر يصلمتي ابلي فكر مانديلا لافغز اديو يخيد اديو كاسرخا يوم مستاسرخا منيو حلفنت كواصلخا منيو سدرخا كحبحب الخيلا تطنقو مانديلا ببهلاو سن سرعات حدار يغبرو نيلسون مانديلا ازا فيلم زي هامن نريو مس بزحد دك انستيو يقرب نيرويو او حقاو تاريخ لا قدمي مسويني حدار مغبارو مس بزحد دك انستيو يقرارا منبارو ينغرلو نيلسون مانديلا لذا فيلم زي كسارحو كل عالو تلو نصانت نيكم يهم لمسلكم غيركم اقربو ነገር ግን አና ለሰብየሞ እትል ጎርሆ ነገራት ከይ ሐባባኹም ተቀረኹም ቀረይ ብለኒ ስላልበለ ለተነገራት በዝርዝር ያሮልና ኔልሰን ማንዴላ ኣብ ታሪኹ 3 ጊዜ ሓዳር ለገበረ እንትኾን 6 ቆልዑ ወሊዱ 17 ደቅ ወለ ክርኢ ኺኢሉ ነይሩ እዩ ናቶም ደቅ እንደገና ለወለድዎም ሓሎት 17 ቆልዑት ለክርኢ ኺኢሉ ነይሩ እዩ ኔልሰን
ማንዴላ ለመበል خلای ጊዜ ሓዳር ክገብር ተሎ ተመሪዕዋ ለነበረ ዊኒ ማንዴላ እሱ ለ27 ዓመታት አቤት ማእሰርቲ ኣብ ለነበረሉ ግዜ ናዩ ድምጽ ኮይና ለብዙሓት ሰልፍታት ካብ ምትሕባር ጀሚራ ብዙሓት ተቃውሞታት ላካየደት ጸኒሓ ክሳብ ልፍታሕ ኣብ ጎን ሰብኣያ ጸኒሓ ነይራያ ነገር ግን ኔልሰን ማንዴላ ካብ ቤት ማእሰርቲ ምስተፈትሐ ብዙሕ ግዜ ከይጸንሑ ተፈላለዮም ድሕሪ ኢለ ተፋቲሖም ነይሮም እዮም ምክንያቱ ዊኒ ማንዴላ ብዙሓት ገበናት ላሰርሐት ስለለጸገመት እዩ ካብ ሙስና ጀሚሩ ሰባት ክሳብ መቕታል ክሳብ ምስቃይ ብጣዕሚ ብዙሓት ዝኾኑ ገበናት ፈጺማ እሞዳታ ተፈሪድዋ ከባቢ 6 ዓመታት ተፈሪድዋ ነገር ግን ብናቀርሽ ቅጽዓት ተቀይረላ ነይሩ እዩ ኔልሰን ማንዴላ ምስ ዊኒ ማንዴላ ኣብ 1996 ምስ ተፋትሐ ኣብ 1998 ኣብ 80 ዓመቱ ለመበል ሳልሳይ ግዜ ሓዳር ገይሩ ነይሩ እዩ ኣብ መጋቢት 21 ኣብ 19 ፊልም እዚኣ ኔልሰን ማንዴላ ኮይናት ድሕር ኮይኖም ልደልዩ ለለው ክንህቦም ኢና ኢሉ ክናገር ተሎ ንሰምዖ ሓይሊ ክንጥቀም ኢና ኢሉ ክናገር ተሎ ንሰምዖ ኣብ ሓቃዊ ህይወቱ ለ ኔልሰን ማንዴላ ዋላ እኳ ኣብ ከባቢ መጀመርታ ለቲ ፖለቲካዊ ቃልሱ ክጅምር ተሎ ካብ ማህተመ ጋንዲ ብልወሰዶ ትምህርትታት መሰረት ካብኡ ብልወሰዶ መርሆታት መሰረት ሲቪል ዲስኦቢዲየንስ ወይም ሰላማዊ ቃልሲ ጥራሕ የለሰጉም ይብል ተነበረ ድሓር ግን ለስርዓት አፓርታይድ ለመፍራስ ክሳብ ለኻለና ኢሉ ብዙሓት ንሓይሊ ስጉምትታት ይወስድ ነይሩ እዩ ካብ ቦምብታት ምጽዋድ ጀሚሩ ብዙሓት ተግባራት ለሰሪሑ ነይሩ እዩ ንሓይሊ ተግባራት ለሰሪሑ ነይሩ እዩ አፍቲ ANC ልበሃል እሱ አባል ፓርቲ ለነበረሉ ፓርቲ እንደገና ስፒር ኦፍ ዘ ኔሽን ወይም እንደገና ኮይናት ሀገር ልብል ክንፊ አጣይሽ ነይሩ እዩ እዚ ክንፊ እዚ ምስ መሓዙቱ ኮይኑ ለጣይሾ እንትኾን ካፍቲ ቻይናዊ ማኦ ዜዱንግ ጀሚሩ ክሳብ ፊደል ካስትሮ ቼ ጉቬራይ ለአቶም ሃም አብነት ገይሩ ለዚ መንቀሳቃሱ ለዚ ሓይሊ ለተሓወሶ መንቀሳቃሱ ሃም አብነታት ገይሩ ተጠቂሙሎም ነይሩ እዩ ደሓላ ቤት ማእሰርቲ መስኣተየ ግን ላፍቲ ቀደም ኢሉ ለኽተሎ ለነበረ ሰላማዊ ተቃውሞ ተመሊሱ ነይሩ እዩ ማኸፍሎ መስዋዕት እዩሞ ከምስበል ይብሎ ኔልሰን ማንዴላ ፈላሚ ጸሊም ደቡብ አፍሪካዊ ፕሬዝዳንት ተሃገር ኮይኑ ምስተሸወመ ትሩዝ ኤንድ ሪኮንሳይሌሽን ኮሚሽን ለበሃል ሓደ ኮሚሽን አጣይሹ ነይሩ እዚ ኮሚሽን እዚ ብሊቀ ጳጳስ ወይም እንደገና አርክባይሸፕ ዴዝሞንድ ቱቱ ለመራሕ ለነበረ እንትኾን እዚ ኮሚሽን እዚ ድሕሪት ኮይናት ማንዴላ ለተኸተሎ ና ሰላም ወይም እንደገና ና ዕርቅ መንገዲ ለምስጓም ለወፀ እዩ ነይሩ ለቲ ኣብ ግዜ አፓርታይድ ኣብ ልዕሊ ጸለምቲ ለተፈጠረ ጥሕሰታት ሰብኣዊ መሰላት ና ሕነ ምፍዳይ ወይም እንደገና ኸዚ እዩ ግዜናሞ ደምክ ነፍስሲና ልብል ዓይነት ቅዋም ለይኾነስ ና ሰላም ና ዕርቂ ቅዋም እዩ መሪጹሞ ለቲ ቅዋምሱ ለሰጉመሉ ኮሚሽን እዩ ነይሩ ማንዴላ ለደቡብ አፍሪካ ሓደ ግዜ ምስ መሓደረ ለ5 ዓመታት ጥራሕ ምስ መርሐ ድሕሪኡ ለ ካብ ስልጣኑ ወሪዱ እዩ እዚ እንደገና ህንደየናይ ና ሰላም ሰብ መንባሩ ለርኢ እዩ ንግን እታ በዓልቲ ገዝኡ ዊኒ ከም ተኣሰረት ሓደ ሓላዊ ካብ ለሃቦ ቀንጣብ ጋዜጣ ይንብብ ተቂድላ ድሕሪ 8 ዓመታት ክትሪኦ ኢላ ትመጽእ እሞ ሓገዝትና ላደገፉኒ እዮም ለለው ደቅኻ ግን ናፊቆምካ እዮም ትብሎሞ ማንዴላ ደብዳቤታት ክጽሕፈሎም ይጅመር ማንዴላ ካፍቲ ለተፈረዶ 27 ዓመታት እቲ 18 ዓመታት ኣብ ሮቢን አይላንድ ልበሃል ቤት ማእሰርቲ እዩ አሕሊፉ ኣብ ቤት ማእሰርቲ ዝለሃለ ሰባት ለክሪእዎ ስለለይ ፍቀደሉ ለነበረ ለታ በዓልቲ ገዝኡ ዊኒ ኳስ ድሕሪ 8 ዓመታት እዩ ለመጀመርታ ግዜ ተፈቂደላ ድሕሪ 8 ዓመታት ያ ክትሪኦ ኺላ ኣብቲ ቤት ማእሰርቲ ትሕቲ 18 ህፃናት እንደገና ከኣትዩ ስለለይ ፍቀድ ለነበረ ምስተንደቁ ክሳብ ዕድመን ለኣክል ለብዙሕ ዓመታት ከይተረኣየ ጸኒሑ ነይሩ እዩ ማንዴላ ክናገር ተሎ ካባይ ልላዕሊ እታ ኣብ ደገ ኮይና ለደቅና ለሓለየት ፖለቲካዊ ነገራት ለከተሰጉም ብዙሕ ትደክም ለነበረት ዊኒ እያ ተጎዲኣ ኢሉ ይናገር ብዛዕባ ታሪክ ዛ ፊልም እዚ ካበልና ኸዚ እንደገና ብዛዕባ ዛ ፊልም ነነጋገር ስክሪፕት ዛ ፊልም በዊሊያም ኒከልሰን እዩ ተጻሒፉ ዊሊያም ኒከልሰን ና መድረኽ ተዋስኦታት ና ልብ ወለድ መጻሕፍቲ ና ፊልም ስክሪፕታት በመጽሐፍ ልፍለጥ እንትኾን ኣብ 1994 ለሰርሖ ሻዶውላንድስ ኣብ ልብል ስክሪፕቲ ኣብ 2000 ኣብ ልተሰርሐ ና ሪድሊ ስኮት ግላዲያተር ልብል ፊልሚ ብልጻሓፎ ስክሪፕት ፊልም ክልተ ግዜ ለአካደሚ አዋርድ ተሓሪው ልፈልጥ ሰብ እዩ ዊሊያም ኒከልሰን ክናገር ተሎ እዚ ና ኔልሰን ማንዴላ ታሪክ ብጣዕሚ ዓብይ ካብ ምዃኑ ልተለዓለ ካበይ ጀሚርና ኢና ክነሪኦ ልብል ነገር ብጣዕሚ መጨነቀ እዩ ነይሩ ድሓር እንደገና ኣብ መንጎ እቶም ልብድልዎ ልነበሩ ና ደቡብ አፍሪካ ና አፓርታይድ ስርዓት መሰጎምቲ ልነበሩ ሰባቲ ኣብ መንጎኡ ልነበረ ና ሞራል ልዕልነት መሰረት ገይረ እየ ጽሒፈያ ኢሉ ይናገር ዊሊያም ኒከልሰን ብተወሳኺ እንደገና ኣብዛ ስክሪፕት ልጽሐፍዋ ስክሪፕት እዚኣ ዋና ገጸ ባህርያት ዝኾኑ ኔልሰን ማንዴላ ዊኒ ማንዴላ ክልቲኦም በብናብዓሎም መንገዲ ንና ፖለቲካ
قوامات لسقوم سبع سلا لخانو ناخلتيهم عرسو لخاله مننت لتدراما أوها هيدا لكسرح بطعم حجز النيلو الناجر أبذا فيلم زيا بمداي تواسو أبذا واير لبل تخطاتها لنا تلفزيون بوليس مرمرة مدلا بلا رأيو قرم لخانه تواسو للتفلتا شمولات كلا سترينجر بير حمل بهالجز بحر خانو بلا رأي تواسو شمولات كلا إنجليزاوي تواسائي درافي دي جي لخانه إدريس ألبا هم نيلسون مانديلا خوينو يواصلنا إدريس ألبا خلتنا نتوي 8 بليون دولار لأتيو فيلمتات بدمرو خلتنا نتوي 8 بليون دولار لأتيو فيلمتات بمسرحو أفتم بلوزات عسرة أب تاريخ سينما كابل الترأيو فيلمتاتهم بزح قرش كابل أتيو تواسعات توهيلو شمو بزرزر لوز انتو خون أبزا فيلم زي عندنا نيلسون مانديلا خوينو لكواسا لاودو أفريقيا تقاعزة بزحات بوتاتات رئيية أو عندنا بزحات سوات تفاليتا هندينا يخبر صباح رمخانو تردي كاديو يلوم نجيرو من نيرم يوم دحري عندنا حلفنا تسمعنا بتنقاعية تواسية يبل إدريس ألبا هم نيلسون مانديلا خوينو كواسا تلو اتدمصو كوف بيلو لنيلسون مانديلا مسيلو لسرحه انتخون حدا سبات جن ملكو اي مساسلي لهم كوسو مكيرم نيرم يوم ازا فيلم زي بلر تواسو عندنا لجولدن جلوب ببلوز تواساي او دراما لتواسا بلوز تواسا توهايلو تحاري ولا كوا تنوره افتعمت السجن اي سعاري إدريس ألبا لتينا نيلسون مانديلا جز بحري وكيلو لكواسا عندنا بدن بغيرو لكخلو عندنا افتي نيلسون مانديلا تأثيرو ل10 8 عامات لاكل لصنحلو او روبن ايلاند ابت تركا افتانا نيلسون مانديلا كفلي حدا ليتي او ادق اسوهم لحدر عندنا ينقرالو ازا فيلم زيا اما بالخلاي سالساي كفالات بايرتس اوف ذا كاريبيان هم تيا دلما تبحال نا كاليبسو تبحال نا بحر عمالختي توكيلا لسرحت او بالسرحته تواسو عندنا للعله تفلاطنات لرخبت انجليزاوي تواسايت ناومي هاريس هم ويني مانديلا خوينا تواسلنا لزانا ويني مانديلا غص بحري وكيلك واسات لهو اما جمرتا كاب بتالي بطعم يخوي دننيرو تبل ناومي لزا شوعات سبات لخونت ناويني مانديلا غص بحريات كافتا منم ليتفلت غورزو لا حيال لخونت بوليتيكينيا تغيرت لا يا ترينامو لزي غص بحري زمشكام بطعم خبي ديونيرو الى تناغر ويني مانديلا غن لا يبدن بغيرا يا وكيلاتني لا يبدن بغيرا الوكلت تواسايت لا لمجمرتا غزي ابا يريلا تناغيرات لا نيرايا ناومي هاريس بزعازا فيلم كتناغرت لا عندنا كويني للعلي كمانديلا يا بزح نغرات تماهيره لتوم ل17 عامات لاكل لا بدلو لا بزبزو لا سقيو لنبرو سباتس دحر كبيت ماسرت مفتحو عرقيو اقدمو سلام كورديو اقدمو الى اذ نغر زي بطعم ممهريو الى تناغر إذا فيلم زيا بإنجليزاوي دايركتور جاستين تشادويك دايركت جيرا جاستين تشادويك ببلحي أو نا تلفزيون درامات تخطات نا تلفزيون صراحة لسرح انتو خون حدا فيلم تاتقن بقول يسرح يومو إذا فيلم زيا دايركت جوراتو هاي لو عدل كوها بنتلو بطعمية فرحة نيرة لزا عوي لخونا لعالم خونا لدو أفريقيا عوي لخونا حالة في النتيجة كوات سعودية إلى فرحة نيرة يبلنا لزينا نيلسون مانديلا قصة بحريقن مسنا نيلسون مانديلا سدرا مسترخوخو مس نيلسون مانديلا مسوعلو لمس واقع خوجن بتعامل صبوق سب مهان مستردني لتون بيتسو عندنا هندينا حمل ودوم لهاجرو اقدمو لهاجرو جزا كهبيلو لتون بيتسو اخل لخانه جزا اي هابميمو لذي ولق او لخانه هيوتو اتكروت غيره دايركت كغبرا ييلا لتنغر سو اتوكرنا اغريبنا يايلو يناغر جاستين كافتا قنجو لخونه دو افريقيا جميرو كافتي لمقراصا بطعم لتمچيتنا دو افريقيا جميرو او لرخونا يوم دو افريقاوያን ات تاريخ لكنغر بطعم بزح لخونه حجزات غيروملنا يوم يلولا وسيخنا غير قرصاتات ذا فيلم اب تفلاليو كفالات دو افريقيا لتخايده انتخون او دو افريقيا كابل رخوم لتفلاليو حق او يان دو افريقاوያን سبات جميرو لتفلالي بوتاتات لتطقمم قريصم نيروم يوم ذا فيلم زيا 2013 مستلاغات ولا كوالتنا إدريس ألبا بطعم جروم لخونه تواسو بزحات هيست تدنقوا بتلي تنغاغرو لمانديلا بدن بغيرو يو امسيل ويلم ولا كوا تدنقوا لتنا جاستين تشادويك دايركتنج جن بزحات نغرات كاتييلوس بدن بغيرو لتا فيلم زيا كيسر تاريفو يلوم ويسموني روميوم إذا فيلم زيا ولا كوا أو خالوت هاجرات قدم يلوم مخفتي مدلا وين بريمير تخير الله تنبرة أو لندن مخفتي مدلا وانت جبر الله خلاي بريمير انت جبر الله جن أو تحساس خلت شيء 10 سلستي خلت تدق وعبل الترخوالو مدلاو ات مخفتي انت جبر نيلسون مانديلا أو دو أفريقيا لهالله هو توصل العرفة تا فيلم ساكسا بتودات أنيهم إني إدريس ألبا لما مدرخ وزيوم أمودات تا فيلم مستريت لما مدرخ وزيوم أو دو أفريقيا نيلسون مانديلا عرفوا يوم لتي أول نبره هزبي أرديهم ويوم
إذا فيلم زي 35 مليون دولار وزيوا للتسرحت أنت تخون أبوكس أوفيس جن 28 مليون دولار طرحيا كتركب خيلا لزنا جرزي على علو صحاف سكريبت إذا فيلم لخوانا ويليام نيكلسون كنا قرتله أفت جزاسو نيلسون مانديلا عرفوا سلا لنبرة بزحات تملكت بالتفل عليه ملكوع بزعا نيلسون مانديلا لا سمعوا بزعوا أخل لخوانا حوريتات سلا لنبرة لذا فيلم زي تهلنا أنا نرئي لهم حمل تعرفوا الناجر كوران تخطاتلتي تي بي اس تلفزيون لو ما عنت اللي نورنا بزعوا زا 2010 للتلاقات مانديلا لونج ووك تو فريدم التل فيلم لحزنا لكم مدلاو زي مثل نيرو او غصالي بخالي فيلم كن راخوينا لو ما عنتي حنت دارف انقناكم كن سنابتنا سلام